السلام عليكم، مرحبا الف مرحبا. معكم يوسف ايدن موضه مرجان سيدي عثمان الهراويين. مرحبا الف مرحبا بالناس ديالنا. اليوم جينا نوريكم تخفيضات وصول عندنا اثمنه جد مناسبه في جميع الانواع ديال الاحذيه، منهم لي صوندال، لي باسكيت، لي ساك، لي زيسكاربان، لي صوندال، لي موكاسان، كلشي مرحبا الف مرحبا. اليوم باش نعطيكم فكره على محل جديد ايدن موضه اللي كيتواجد في سيدي عثمان الهراويين. الوغ انا نوريكم. حنا في قلب ديال مرجان ديال الهراويين سيدي عثمان. هذا هو المحل. نتمناو اللي شافوا الفيديو ديالنا يتفاعلوا معنا. مرحبا الف مرحبا بالناس ديالنا. المحل سميتو ايدن موضه كما كتشاهدوا معنا، مرجان ايدن موضه. مرحبا الف مرحبا. لا غادي نوريكم كاع لي زارتيكل عندنا اون بروموسيون، ومرحبا الف مرحبا، خليكم معنا. نبداو على بركه الله. كما كيبان لكم هاد لا بروموسيون عندنا كانوا لي صابون ميديكال كيديروا 120 درهم، درنا لهم 70 درهم فيهم جميع الالوان والاشكال. نتوما باش تشوفوا معنا. مرحبا الف مرحبا بالناس ديالنا. كاع لي موديل كاينين، هادو درنا لهم 70 درهم ميديكال، رطبين زوينين، فيهم البياض، فيهم البيج، فيهم النوار، فيهم كاع الالوان. كاينين تصنيدات بحال هكا بالنسبه للعيالات، الا بغيتيها للدار ولا شي حاجه صغيره ولا شي حاجه. هادو زوينين كاملين، موديلات زوينين وجداد. مرحبا الف مرحبا. هذا صوت واحد اخر في لي صوندال ميديكال اسمحوا لي، لي صوندال ميديكال فاش كندير سكيتشرز. هادو زوينين 130 درهم فيهم بروموسيون. كاين هذا تا هو زوين، فيه الازرق وفيه النوار 130 درهم. كاينه هذه تا هي صود 130 درهم، كانت 200 درهم درنا لها 130 درهم. مرحبا الف مرحبا. فيها الباج والنوار وفيها الكامل. كاين هذا تا هو زوين عجيب، فيه لو جون وفيه تا هو النوار، تا هو زوين ما كتشاهدوا معايا 130 درهم. كاين هذه تيدير لها 130 درهم. كاين هذا الموديل هذا تا هو غزال 130 درهم. كاين بالنسبه لي صوندال بلا 130 درهم، فيهم بروموسيون زوينه وهائله كما كتشاهدوا معايا. الالوان كلهم مازالين عندنا زوينين. كاين اللي فيها الحمار، كاين اللي فيها الابيض، كاين فيها الكامل، كاين اللي فيها الشوبان، فيها الجولد، فيها لاجونتي. هادو كاع موديلات زوينين. كاين هذا الكومبونسي، شوفوا كيدير شحال غزال 130 درهم. 130 درهم. فيه هذا ثلاثه ديال الالوان، فيه هذا الغوز وفيه هذا البلو سيل 130 درهم. كاين هذا فيه جو ريفيرونس الكروازي، وكاين فيه هذا فيه جوج ديال الالوان، فيه الغوز وفيه حتى النوار. كاينه هذه بالنسبه للعيالات كبار ميديكال لطبع 100% ميديكال 150 درهم. كاينه هذه حتى هي 150 درهم ميديكال رطوبه طبعا بزاف. كاين هذه تاهي 150 درهم. كاين هذا تا هو كومبونسي زوين، هذاك 180 درهم ليه 130 درهم. دو كاع موديلات زوينين. كاين هذا تا هو ميديكال 130 درهم. مرحبا الف مرحبا بكم عندنا في مرجان سيدي عثمان الهراويين. واللي عجبو الفيديو يدير لايك ويبارطاجي معنا ويعاوننا، ومرحبا الف مرحبا. كما تشاهدوا معنا هذه لا كام عاوتاني زوينه، كانت 250 درهم ديال الميديكال، السلعه كلها ميديكال. هادو درنا لهم 180 درهم، كانوا ب 250 درهم. هادو 100% ميديكال. كاين هذا ريفيرونس فيه جوج ديال الالوان. كاين هذا تا هو فيه جوج ديال الالوان ميديكال 180 درهم زوينين، فيهم الغوص، فيهم النوار، فيهم بلو سيال. كاين هذا تا هو زوين درنا ليه 180 درهم، فيه ثلاثه ديال الالوان البيج والفيغ والنوار تا هو. كاين هذا شكل واحد اخر تا هو في الميديكال، ديما كنبقاو في الميديكال ديال برا. هذا فيه الموف والبيج والنوار. كاين هذا تا هو فيه ثلاثه ديال الالوان. شوفوا معايا لا فينيسيون، شوفوا معايا لا سيميل، شوفوا معايا الانتيريور ديال الموديل. هذا اليمون ميديكال. هذا شوفوا 180 درهم، فيه البيج والنوار والفيغو. كاين هذا تا هو زوين، هذا الاستيك اللي عنده رجلها عامره، فيه البيج وفيه الغوز وفيه النوار 180 درهم. كاين هذا تا هو زوين عجيب ميديكال 180 درهم. هادو كاملين كانوا ب 280 250 درهم ل 180 درهم. كاين هذه صنداله كومبونسي واعره عجيبه ميديكال ديال الطليان 180 درهم. مرحبا بكم في مرجان سيدي عثمان الهراويين عند ايدن موضه. مرحبا، دايرين دي زوفر زوينين. مرحبا بالف مرحبا. وبالنسبه للفيزون راه كنديروها فيا امانه بالناس اللي خارجين على كازا فيا امانه. لو اللي بغيتو يتواصل معنا في الواتساب دابا نكتبوا لكم 06 45 74 14 91. كاين هذا كومبونسي عجيب بزاف، فيه النوار، فيه البلو سيال، فيه الغوز حتى هو عجيب. كاين هذا حتى هو ميديكال، ديما كنبقاو 180 درهم.
حيت هادو لي زاجيت كانوا ب 280 و 250 درهم، درنا 180 درهم. كاين هذا حتى هو فيه 3 الالوان، فيه الاسود، فيه البيج، فيه الكامل، حتى هو 180 درهم. مرحبا، الف مرحبا الكليان ديالنا. ولا عجبو الفيديو يبارطاجي معنا ويخلي لايك ديالو ويدعمنا شويه. مرحبا، الف مرحبا، كنشكركم بزاف. وهذا حتى هو زوين كومبونسي، هذا 100% كوير داير ليه 180 درهم، كان 280. فيه النوار كما كتشاهدوا معايا، وفيه البيج. كاين هادو بالنسبه للناس الدخول المدرسي اللي عندهم الخدمه ولا عندهم شي حاجه، اساتذه والموظفات. زوين، هذا فيه الاسود وفيه البيج وفيه الازرق، حتى هو 180 درهم. نجيو هنايا اللي مكاسات، هما فيهم واحد لا بروموسيون زوينه، درنا لهم 180 درهم. هذا بهذا الموديل هذا فيه لا سيمين اورتوبيديك من الداخل، رطب بزاف، فيه 6 ديال الالوان كما تشاهدوا معنا، فيه الغوز، فيه البلو سيال، فيه النوار، وفيه هذا لو جون، فيه الطابا، وفيه البيج. هادو 180 درهم، كانوا 250 درهم، دابا 180 درهم. مرحبا، الف مرحبا بالناس ديالنا اللي كما قلت لكم عجبو الفيديو يبارطاجي معنا ويدير معنا لايك ويعاوننا باش الصفحه ديالنا تزيد قدام ان شاء الله، حيت يلاه بينا. ومرحبا بكم في مرجان سيدي عثمان الهراويين. مرحبا والف مرحبا. هادو لي مقاسات اللي كنوريكم داير لهم 180 درهم، هما فيهم كاع الالوان. لا مرحبا والف مرحبا. اللي عجبو شي موديل سكريني وصيفطوا لينا في الواتساب 0645 14 91. مرحبا والف مرحبا. بالنسبه للسلعه راه كلها امبورطي من على برا، ماشي لوكال، ماشي ديال البلاد، شي حاجه جد مناسبه. كما كنشرح لكم ديما لا سومي ميديكال رطوبيه، السميله مخيطه، لا ماتير رطبه. مرحبا والف مرحبا. زيد نوريكم بقاو في لي موكاسان. هذا تا هو زوين، فيه النوار، فيه هذا البيج، فيه الكامل، فيه البلو سيال، ها هو، وفيه هاد الفيغ. كما كتشاهدوا معايا ديالكم بقاو في لي بروموسيون، في لي سولد. هاد لي صوندال تا هما امبورطي ديال برا ديال فرنسا، فيهم 3 ديال الالوان، فيهم بلو سيال، فيهم النوار، وفيهم الغوز. كانوا 280 درهم، درنا لهم 180 درهم. فريمون درنا اثمنه خياليه. مرحبا الف مرحبا. كما تشوفوا معايا هذا الموديل هذا تا هو، هذا زوين بزاف بزاف، فيه 3 ديال الالوان كما كتشاهدوا معايا. ها هو هذا لا فينيسيون ديالو، لي طالون ديالو، لا فورم، الكونفور، زعما غيان ادير. مرحبا الف مرحبا. كما قلت لكم اللي عجبو الفيديو ديالنا وعجبو الحال يبارطاجي ويدير لايك باش يدعم الصفحه ديالنا، وراه الصفحه ديالكم ومحل محلكم. مرحبا بكم في مرجان سيدي عثمان الهراويين. مرحبا الف مرحبا. دابا نوريكم ديال ليتينيرير ديال المرجان ملي تدخلوا المرجان، كيفاش توصلوا عندنا للمحل ديال المرجان. مرحبا الف مرحبا. هذا موديل واحد اخر فيه 3 الالوان زوين. هذا كاين هذا حتى هو كان 280 درهم، زوين بزاف، فيه لا فوغور والطالون ديال الشاشه لبرا، فيه الفيغ او، فيه النوار، فيه لو جون، وفيه الغوز. هادو 180 درهم، 180 درهم. كاين هذا حتى هو زوين دومي طالون. بالنسبه لدابا الصيف الله يكمل علينا بخير في عنا هذا الوباء. الصيف راه مازال شي شويه طويل، مازال شهر 8 وشهر 9. اللي بغى يستغل شويه حاجه مزيانه وبثمن ديال الصوت، فريمون دايرين اثمنه خياليه في مرجان سيدي عثمان الهراويين. مرحبا بكم، مرحبا. كنقول لكم اللي بغى يتواصل معنا فيا واتساب 0645 74 14 91. هادو دير ليهم بروموسيون 150 درهم، فيهم الاشكال والالوان. سمحوا لينا راه حيت ما كاينش اللي يقيس لينا. لا فيديو جاي ان شاء الله شوفوا شو هذا اللي غادي تقيس لكم باش تشوفوا الموديل كيفاش كيبان في اللبسه. مرحبا الف مرحبا. فوالا انا نوريكم كاع لي موديل. هادو 150 درهم، كانوا كيديروا 250 درهم كما كتشاهدوا معنا، داير لهم 150 درهم. مرحبا الف مرحبا. كما قلت لكم اللي عجبو الفيديو يلايكي ويبارطاجي معنا ويدعم الصفحه ديالنا باش ديما بدا يوصلكم الجديد. مرحبا الف مرحبا بالناس ديالنا. فوالا دابا غادي ندوزو لي زيسبا، خليكم معنا. الوغ كما قلت لكم هادو لي زيسبا اون بروموسيون كانوا ب 250، درنا ليهم 200 درهم. شوفوا الموديل كي داير زوين. هذا فيه نوار وفيه البيج وفيه لو بلون، فيه 3 ديال الالوان. وهذا ريفيرونس زوين. كاين هذا حتى هو زوين، دير ليه حتى هو بروموسيون 200 درهم كما كتشاهدوا معنا. فيه هاد لو بلون
بلو فير، وفيه هاد لو بيج بلو اورانج، وعاد كاين السامبل ديالو في النوار 200 درهم. هادو كاملين درنا ليهم 200 درهم. مرحبا الف مرحبا. اللي عجباتها شي موديل وعجبها شي ارتيكل يمكن لا توصل معنا في الواتساب كما قلت لكم 06 45 14 91. ما كتشاهدوا معنا هما دايرين فيه بروموسيون 200 درهم. كاين هذا الموديل هذا تا هو زوين لا عجيب، هذا فيه جيل الالوان، فيه هذا الكري نوار وفيه هذا الغوص. كاين هذا تا هو موديل زوين جديد تا هو داخل لا بروموسيون، فيه النوار وفيه لو بلون. كاين هذا الموديل هذا صراحه الله الا كارطوني عاودناه شي جوج المرات ولا ثلاثه. فوالا فيه النوار، فيه هذا الفيرو، فيه هذا الكري كما كتشاهدوا معنا. كاين هذا تا هو فيه 4 ديال الالوان، فيه لو بلون، فيه هذا الغوص شوفوا شحال زوين، واللون بلون لا سومال بلون ديال التيج والكونفور. مرحبا الف مرحبا. هادو الفيرو تا هو 200 درهم، وهادي لا كاتريام كولور النوار ديالها. كاين هذا تا هو زوين موديل عجيب وفيه لو بلون وفيه لو نوار فيه لو غوز. وكاين هذا لو بلون لو فيرو تا هو زوين يا سلام. كاين عندنا هذا الموديل هذا تا هو كما كتشاهدوا معنا فيه الفيرو فيه الغوز وفيه النوار ديالو عجيب. نوريكم فوالا هذا لو جون تا هو فوالا كما كتشاهدوا معنا. هادو ريفيرونس واحد اخر فيه لو نوار زوين هذا بزاف، فيه لو بلون كما كتشاهدوا معنا السميله اللون بلون التيج، وفيه هذا الفيرو اللي حتى هي درنا لها 200 درهم. فريمون درنا اثمنه زوينه بزاف بزاف بزاف. نوريكم ارتيكل تا هو زوين بزاف بزاف، فيه تا هو النوار، فيه هذا الفيرو، فيه هذا لو جون هذا، وكاين هذا الغوز هذا تا هو زوين. مرحبا الف مرحبا بالناس ديالنا، واللي عجبو الفيديو وبغى يبارطاجي معنا ويدير لايك كنشكروه بزاف. مرحبا الف مرحبا بكم عندنا في مرجان سيدي عثمان الهراويين. كنعاود نكرر اللي بغى يتواصل معنا في 06 45 74 14 91. شاهدوا معنا هذا موديل جديد، هذا فيه 4 ديال الالوان، فيه البيض كاريمون وفيه النوار، وعاد فيه هذا البلو بالابيض وعاد النوار بالبيض. مرحبا الف مرحبا. الوغ دابا غادي ندوزو لي ايزي. لي ايزي زوينين هما لي ايزي يلاه جاو دايرين ليهم فوالا 200 درهم، فيهم النوار فيهم لو جون فيهم هاد لو بلون كما كتشوفوا معايا راه هو الداخل. كاين هاد الكري بالبلون. كاين هاد الموديل هذا تا هو عجيب بزاف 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 بزاف. غنوريكم لي كولور ديالو. كاين هذا، كاين هذا النوار، كاين هذا الفيرو. نبقاو ديما مع لي ايزي. كاين عندنا هذا فوشيا زوين. كاين عندنا هذا الكري هذا تا هو عجيب عجيب بزاف. كاين هذا الكري اونيك، كاين اللي ما كتبغيش تكون فيه شي حاجه كيبغيو الاونيك، كاين اللي كيبغي عاوتاني يكون فيه ان ميلونج دو كولور. كاين هذا لو بلون تا هو زوين. كاين هذا الكامل في الايزي فوالا هو اللي كنعطيكم الكارونتي ديالو، هي السلعه امبورتي ديال برا و كونفورطابل. فوالا هذا موديل واحد اخر بالناس بالنسبه للعيالات اللي عندهم رجليهم عامرين وعندهم مشكل فين كيدخلوا رجليهم كيضرهم. هاد لي بالغين زوينين رطبين بزاف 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 وستريش افيك اون سيميل ميديكال زوينين. فيهم النوار كما تشاهدوا معنا، فيهم لو بلون، فيهم لو كري، فيهم لو غوز تا هو، فيهم لو بلو مارين تا هو، ونزيدو تا هو البيج اللي كيولي الموديل فيه 6 ديال الالوان. فوالا كما كتشاهدوا معنا 6 ديال الالوان ها هو هذا عجيب. عندنا فيه عاوتاني ريفيرونس واحد اخر نوريه لكم. فوالا عندنا هذا السامبل ديال هذاك الاولاني اللي وريتكم، هذا تا هو عجيب، فيه نوار فيه لو كري تا هو ديالو زوين رطب. هذا بالنسبه للناس اللي رجليهم عامرين وكيضروا رجليهم بالنسبه للماش يبقاو لابسينو النهار كامل. تشاهدوا معايا ها هو هذا فيه 5 ديال الالوان. الوغ معنا هنايا لي باسكيت ولا لي بالغين ميديكال 100% ميديكال. هادو رفاع بزاف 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 يلا جبناهم. فيهم بلو سيال، فيهم البلو مارين سمحوا لنا، فيهم الكري وفيهم النوار ميديكال. وعندنا فيهم هاد الارتيكل واحد اخر حتى هو زوين غزال بزاف بزاف، فيه البلو فيه النوار
فيه هاد الكري نوار. كاين عندنا هذا، كاينه اللي كتبغي بالسميطه من هنايا من القدام، شوف شحال زوين. فيه 3 ديال الالوان، فيه النوار، فيه لو كري، وفيه بلو مارين. هاد لا كوليكسيون يلا جبناها زوينه، عاودناها، كانت سالات لينا الصراحه. الله هادو رفع بزاف، هادو دايرين ليهم 250 درهم، ولكن راه رفع حاجه مزيانه. مرحبا الف مرحبا. اللي عجب الفيديو ديالنا دير لايك وتبارطاجي معنا ودعم الصفحه ديالنا، ومرحبا الف مرحبا. بغا يتواصل معنا 0645 74 14 91. الوغ دابا ندوزو لي صاك. الوغ لي صاك انا غادي لكم واحد الجوله خفيفه على لي صاك. هاد لي صاك كانوا ب 250 درهم، درنا لهم 200 درهم. هاد لي صاك ديال برا، حاجه مزيانه ديال فرنسا، كل موديل وبلي كولور ديالو. كما قلت لكم لا ليفريزون كنديروها بارتو او ماروك فيا امانه. بالنسبه للناس اللي خارجين على كازا ولا الناس اللي كازا، مرحبا الف مرحبا فيما كانوا، نديروا لهم لا ليفريزون ديالهم. كما كتشاهدوا معنا انا كنوريكم دابا المحل. هذاكشي اللي بارطاجيت لكم مشاهدينا الكرام، راه اون بارتي، مش كاع ما صورت لكم داكشي كامل. حتى الحلقه الجايه ان شاء الله ونصور لكم. اللي عجبو الفيديو ديالنا يبارطاجي ولا يكوي معنا، ومرحبا الف مرحبا بالنسبه للناس اللي جاو مرجان سيدي عثمان الهراويين. مرحبا الف مرحبا. عندنا دي زوفر زوينين كما قلت لكم، عندنا دي زوفر زوينين. واللي عجبتو لا فيديو يلايكي ويبارطاجي معنا ويدعم الصفحه ديالنا. ومرحبا الف مرحبا بالناس ديالنا، وان شاء الله المره الجايه ان شاء الله.